بدك تشتري كاميرا أو بتبحث عن نتائج لتصويرها؟ وجدت لك الحل. السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. معاكم حمزة سليم ومقطع جديد. اليوم راح أحكي عن موقع إلكتروني بيتيح لك تشوف نتائج لتصوير أغلب الكاميرات وحتى كاميرات الهاتف. بدون تأخير خلينا نفوت على الموقع ونشوف كيف بتتم عملية البحث. في البداية بنقوم بفتح المتصفح وبنقوم بإدخال هذا العنوان www.flickr.com/cameras. وأيضا راح أضع لكم رابط الموقع في الديسكريبشن. بقوم بفتح هاي الصفحة اللي هي كاميرا فايندر. طبعا زي ما انتم شايفين في الأول بيعرض لي الموست popular brands، أي أكثر علامات تجارية مشهورة. طبعا هاي الإحصائيات خاصة بموقع فليكر فقط، وليس إحصائيات عالمية. يعني هاي إحصائيات لموقع فليكر ومستخدمين فليكر. في البداية بيعرض لي most popular brands، من ضمنها أبل، هواتف أبل، كانون، نيكون، سوني، فوجي. طب احنا مش هذا اللي بهمنا، احنا بهمنا بدنا نبحث عن نتائج لكاميرا معينة سواء اشتريناها أو بدنا نشتريها. بنقوم بالنزول تحت الصفحة، بنروح على قائمة كاميرا براندز يوزد ان ذا فليكر كوميونيتي. شايفين الإحصائية هاي للفليكر كوميونيتي، مجتمع الفليكر. بيعرض لي البراندات طبعا حسب التوب بالنسبة لموقع فليكر، أبل، كانون، نيكون، حسب الكاميرا اللي بدي إياها. لنفرض إني بدي كاميرا كانون، ندخل على قائمة كانون. أيضا بيعرض لي التوب 10 في الكاميرا كانون بالنسبة لموقع فليكر. ننزل على القائمة، نبحث على الكاميرا اللي بدي أشوف نتائج إلها، ولنقول مثلا كاميرا كانون 80D. طبعا بيفتح لي على صفحة interesting 80D photos، يعني صور الأكثر أهمية. هاي طبعا نتائج للصور 80 كاميرا كانون 80D. ماشي ماشي. هام بعطيني find photo taken with كاميرا كانون 80D. بنقوم بتفريغ موقع البحث، او اذا بدك تبحث طبعا عن نتائج معينة للكاميرا نفسها تقدر تكتب بورتريت، لاندسكيب، ماكرو، اي نتيجة انت بترغبها. يعني بدك تبحث عن فئة معينة في التصوير، تكتبها في موقع البحث وبتكبس سيرش. احنا حاليا بدنا نبحث عن كل الصور. نكبس سيرش، طلع لي نتائج ما يقارب 282 ألف نتيجة. طبعا كل هاي الصور متصورة أو ملتقطة بكاميرا 80D. خلينا نشوف صورة معينة، مثلا هاي الصورة. ننزل على معلومات الصورة. الصورة ملتقطة طبعا بكاميرا 80D، بعطيني معلومات العدسة 70-300، بعطيني معلومات الصورة نفسها من فتحة العدسة والبعد البؤري والاي اس او والشتر سبيد. طبعا هاي المعلومات شرحت عنها في فيديو سابق، فيديو معرفة نتائج عدسة معينة. وللي ما حضر الفيديو راح اضع لكم رابط في الديسكريبشن. طيب الآن بنقوم بالرجوع للصفحة الرئيسية تاعت الكاميرا. نفوت مثلا على كاميرا 90D كانون، حاب أشوف نتائج ماكرو لكاميرا 90D. بكتب ماكرو في البحث وبكبس سيرش. إذا بدك بورتريت، بدك لاندسكيب، اللي بدك إياه. ما شاء الله. هاي الصورة ملتقطة بكاميرا 90D، عدسة 65 مل 2.8. طبعا هاي معلومات الصورة f 6.3، الاي اس او 100،
والشطر سبيد 1 على 250. طبعا زي ما حكيت بتفوت على الكاميرا فايندر، بتشوف الكاميرا اللي بدك اياها. حتى في كاميرات هواتف يعني، في كاميرات نشوف السامسونج مثلا، لازم في سامسونج موجود. السامسونج شايفين، بنشوف سامسونج جالاكسي S23 الترا. نشوف الالترا 23 نتائج له. خلينا نحذف السيرش، نبحث عن كل الصور. ما شاء الله والله نتائج كثير كبيرة، 255 ألف نتيجة. طيب نشوف هاي الصورة مثلا. طبعا هاي الصورة زي ما حكينا مصورة بسامسونج جالاكسي S23 الترا، وهاي أيضا معلومات الصورة. هذا كل إشي بقدر أحكي عنه في هذا الموقع، وبتمنى الكل استفاد، واللي ما فهم إشي يكتب لي في التعليقات وإن شاء الله راح أرد عليه. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى الموضوع عجبكم والكل استفاد. إذا عجبكم الفيديو بتمنى تشتركوا في القناة وتشاركوا الحلقة بين أصحابكم المهتمين بالتصوير. يعطيكم ألف عافية. السلام عليكم.